تبدلت عهدة يا عجبة، فقرنا رجعنا طلابة، الحزب ولات قزابة. ما يمنوش بالجزاير كامل يعبدوا في شكاير، الشيطان منهم يدي في كاير. ثلاثة عهدات بزاف عليك، روح داوي ربي يشفيك، يا وغير اخطيك من ال politique. دخلتونا زنقة الهبال، الجزاير رجعت poubelle، الحرام رجعتوهن حلال. قالوا راه لاباس عليه يهضر يوقف والناس تجي، حلفوا قالوا حاجة ما بيه. قالوا لا لجنان وما طبرة وراح يدير لكم خطاب، شوية عيان هذا الجواب. كذبتوا علينا شحال من مرة، حسبتونا واحد ما يقرا، ما حشمتو قلتو راه برا. السيد راسو في تنتن، ما جايب بخبر ما يوزن، حبوها تلهب ما تهدن. رميتو السيد في الركنة، قلتولو اسكت والسنة، نزوروها لك باه تتهنى. قلتو الشعب طنه ما يمرق، ويلا مرق ليه المطرق، يرضى بيها ولا يحرق. شادين كروشكم بالخلعة، خفتو الشعب يعمل بدعة، يقلب عليكم القصعة. جبت دراهم ما قوقو باه الشعب تشريه وتسوقو، يا وفاقو بيكم ومرقو. تبعوهم من الخوانة المنافقين والجبانة، حب تزاير عندهم خانة. يشهدوا تحت السيف دراع، يطلبوا الفيستا في ساع، النفاق عندهم في النخاع. إذا داو هاد العهدة ما بقات في الجزاير قعدة، تتباع في سوق الخردة. فطنوا يا la jeunesse ولينا عرة الجناس، قولوا هاد المرة خلاص.